شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. هذا الفيديو راح تتعلمون بيه شلون تصممون انتيريور ديزاين من البداية للنهاية، كله مجاني بدون ولا فلس. يعني شلون راح تستخدمون برنامج باوبن سورس اسمه بلندر. هذا برنامج يتيح لكم الفرصة انه تصممون وترندرون وتسوون بوست برودكشن، كله مجاني لانه هو البرنامج قائم على التبرعات، فهو ما ياخذ اي فلوس وما يحتاج اي اشتراكات، محتاج انه هو تشتري. فاذا انت مصمم او مهندس معماري او تريد تتعلم شلون تصمم انتيريور ديزاين وشلون تطلع نتيجة قوية وهاي كواليتي، فتابع وياي بهذا الفيديو شلون راح نسويه من البداية للنهاية، مثل ما قلت لكم كله مجاني. اهلا شباب، بالبداية اعرفكم عن نفسي. انا احمد كريم، مهندس معماري متخرج من جامعة بغداد، وحاليا ادرس بالمجر هنغاري. اذا انتم متابعيني قبل، انا كان عندي فيديوهات بسيطة وكواليتي ضعيف صراحة عن البلندر بالبدايات، شلون نصمم اكستيريور ديزاين. فاذا تحب تروح تشوف الفيديوهات ذيك وتحب تاخذ فكرة ممكن، بس اذا انت اول مرة تفتح بلندر، اول مرة سامع بلندر، ممكن تتابع هذا الفيديو اللي هو حيقول لك من البداية للنهاية كأنه انت عمرك ما سامع بالبلندر شلون راح تشتغل بيه. فهسه وياي راح نروح اول شي، على البراوزر اللي هو كروم او اي شيء انت عندك. راح تكتب blender.org. اعذروني على الكيبورد، كيبورد ميكانيكال فحيسوي لنا شويه مشاكل بالصوت، بس ان شاء الله يعني ان شاء الله حتحبوه. هسه اول ما تفتحون تلقون البلندر، هاي صفحة البلندر الرئيسية، هذا داونلود بلندر. من هنا حتنزلون البلندر. اذا تحبون تشوفون شنو هو البلندر، شنو رسالتهم، هم من هم، تقدرون تتصفحون بالموقع مالتهم. تريد تخلص بسرعة وتقول لهم يلا يابا خلصنا، يلا خلصكم يابا بلندر. هنا اول ما تفتح the freedom to create، اكيد لان هم رسالتهم انه يعني يخلصوك من البرامج اللي تريد تسحب منك فلوس هواية وسوالف، لذلك هم رسالتهم يسوون احسن برنامج اوبن سورس مجاني لل 3D. فتجي هنا عندك داونلود بلندر، اني اكيد منصبه يعني. فهنا راح تدوس على هاي، راح ينزل لك البلندر وتنصبه كلها نيكست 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 المتعودين عليها، وحينزل لك. اول ما ينزل لك راح تجي تفتح البلندر. هذا فتح عندك البلندر. هذه الصفحة اللي راح تشوفها اول ما تفتح البلندر، اللي هي الكيوب والضوء واللايت. تدوس اي وتدوس ديليت على مود تمسح كل شيء عندك نظيف، تبدأ من جديد. فالاي هو يعني select all delete، اكيد تعرفوها. ممكن تستخدم اكس بمكان ديليت اذا انت تستخدم ماك بمكان ويندوز. هسه عندنا البلندر اهم شيء بيه هو الاختصارات بالبلندر، انه انت تشتغل بالكيبورد والماوس بشكل متساوي، مو مثل بعض البرامج انت تشتغل بالماوس اكثر. هنا عندنا البلندر راح تشتغل بالكيبورد احسن واكثر، لانه الاختصارات توفر عليك وقت اكثر بالشغل. ف هسه انا ايش عندي؟ ادوس ان. لما ادوس ان راح تطلع لي هاي القائمة. بيها الشغلات اللي احنا نستخدمها هواية، منها البولين. بعدين اشوفكم خلال يعني التوتوريال راح تعرفون انا ايش استفاد منه وما استفاد. عندنا بالبلندر في شيء اسمه ادونز. الادونز هي الاضافات هاي البلندر يعتمد عليها بشكل كبير. تقدر تشتري هاي الاضافات وتقدر تاخذها مجانية. اكو هواية اضافات مجانية حلوة نستخدمها، ماكو اضافات بفلوس همينة تقدر تشتريها ورخيصة مقارنة بالشي اللي يعطيك اياه، انه يعطيك فد مكتبة كبيرة من السيارات والاشجار وشغلات اخرى.
فانا انصحكم صراحة انه تشترون هاي المكاتب، لانه تكون مور بروفيشنال، وتكون سهلة الاستخدام وكومباتبل، يعني متطابقة ويا البلندر، لانه هي اصلا متصنعة بالبلندر، مو متصنعة من برامج اخرى وبعدين جايين ضايفين لك اياها هنا. فانا انصحكم انه تشتروها. اذا ما تريدون تشتروها، اكو شغلات مجانية هواية ممكن اطلعكم عليها بعدين، اذا تحبون اكتبوا لي. زين. عندنا هنا اكو شيء انا احتاجه، اللي هو هذا الشورت كات، اللي هو عن طريقه انا راح اي شيء ادوسه شوفوا يطلع لكم هنا بالشاشة. عندكم اول هسه ما فتحت البلندر ما عليكم بهاي الشغلة، هذا الادون انا استخدمه حتى تعرفون انا ايش ادوس ما ادوس. تروح على edit preferences، هاي اهم شغلة. هسه تروح على system. هسه اذا انت تستخدم لابتوب او تستخدم بي سي، يعني تجميعة، او تستخدم شيء لاخ، هنا لازم تجي تروح على اذا انت عندك الكارت الشاشة مالتك RTX او GTX، ف راح تروح هنا عندك على كودا اللي هو مال انفيديا، ماشي، وراح تفعل لي انفيديا والبروسيسور مالتك حتى يصيرون متساويين مع بعض. واذا ما تريد تطفي البروسيسور اللي هو السي بي يو وتخليه رندر بس على الجي بي يو، وهذا الشيء يعود لك طبعا. انا اقول مثلا واحد اثنيناتهم على مود يصير الرندر تصير اسرع. اوكي. ف هسه نجي على الادونز اللي هي الاضافات اللي راح تحتاجوها بهذا التوتوريال حاليا، يعني اللي هي مثلا نود رانجلر، اللي هي تجي هنا على السيرش تدوس ان او، حتجي هذا نود رانجلر اللي انا مفعله، هذا تفعلوه. هذا يفيد بالماتيريالات، وهسه راح نتعرف شلون حيفيدنا بالماتيريالات. زين. واذا اكو ادون ثاني محتاج بكم تفعلوه او يكون مو موجود، هم انا راح اقول لكم فعلوا هذا الادون، بس هي اللسته مال الادونز راح تكون موجوده هنا. اول شيء عندنا هسه نجي نتعرف على النافيجيشن. شو هو النافيجيشن؟ يعني شلون انت تتصفح داخل البلندر، شلون تنتقل داخل البلندر. عندك البكره مال الماوس، تعرف البكره مال الماوس اللي هي هاي، من تضغط عليها وتحرك الماوس، فايش راح تقدر تسوي؟ راح تقدر يعني تفر الفيو مالتك. الماوس طبعا البكره مالته من تحرك الويل يكبر ويصغر، هذا في شيء اعتيادي. من تضغط البكره مال الماوس وتدوس الشفت وبكره، يعني شفت وبكره، حيصير يسموها بان، اللي هي انه تسحب الفيو مالتك، شفت وبكره. تم شلون؟ عندك الكنترول، لما تدوس كنترول وتدوس البكره حيقرب ويبعد، اللي هو الزوم ان والزوم اوت. فهاي شغلات اساسيه عندك. هاي الدقمه بس وحدها، هاي شيفت والبكره، هاي كنترول والبكره. فهذه الشغلات الاساسيه مال النافيجيشن. هسه عندك اضافه، شلون راح تضيف الاوبجكت اللي انت تريد تبدي بيه. دوس شيفت اي، تختار كيوب، سهله. شيفت اي حيعطيك هاي القائمه مش كيوب. هذني الشغلات بعدين نتطرق لها، بس هسه انت عندك مش كيوب، ماشي. حتقول لي زين احنا مو عندنا الكيوب بالبدايه، ليش حذفناه وجبنا الكيوب الثاني؟ هاي سالفه هسه من تدخلون بالبلندر كوميونتي ان شاء الله راح تعرفون انه ما حد يعرف هاي ليش احنا دائما نحذف كل شيء ونضيف الكيوب هيك لا اراديا. راح تجي هسه عندك هذا الكيوب شلون راح تتحكم بيه، يعني شلون تتحكم بيه، شلون تشيله من مكانه، شلون تفره، شلون تكبره. فعندك شغلات هاي سهله كلش، اللي هي ما يحتاج لها اي شيء. جي يعني جراب، يعني راح تحركه من مكانه. اوكي. اسكيب هاي راح يهده. عندك الاس سكيل، وعندك ار روتيت. اوكي. فعندك جي
جي اللي هو جراب اللي هو الموفمنت اللي هو يسموه بوزيشن مالته تتحكم بيه يا اما هيجي باي اي يعني على عينك يعني، او تتحكم بيه حسب المحاور اكس وواي وزد. فما يحتاج لها اي شيء، انت دايس له جراب يعني هذا الكيوب عندك راح تجي انت تسوي له سيلكت، حتدوس جي اخذته، عندك اكس حتحرك على محور اكس، واي حتحرك على محور واي، زي حتحرك على محور زي، ما يحتاج لها اي شيء. وعندك شغله لخ اللي هي الشيفت، يعني شنو؟ انت دست جراب اخذته شلته، جراب يعني هي الزم فانت اخذته، فتريد تحرك على محور اكس، تحرك على محور واي، تحرك على محور زي بكيفك. بس اذا تريد تحرك على محورين من عدا محور، يعني هسه هو دا يتحرك على كل المحاور، اذا تشوفون لي فوق هاي لي فوق هنا دا يقول لك دا يتحرك على هاي المحاور. بس انت اذا تريد تتحرك على محورين وتستبعد محور من المحاور فتدوس شيفت زي، حيتحرك على محورين بس، والمحور الثالث يكون ثابت. او تقول له شيفت اكس حيتحرك على محور واي وزي بدون محور اكس. يعني انت من تدوس جراب اكس حيتحرك على اكس، واي حيتحرك على الواي، زي حيتحرك على الزي. بس اذا تدوس شيفت اكس راح يقول لك هذني من عدا الاكس، يعني المفروض وصلت المعلومة. عندنا الاس اللي هو السكيل، نفس الشيء عندك على الاكس، على الواي، على الزي، او على شيفت اكس من عدا الاكس، يعني شيفت زي من عدا الزي، او شيفت واي من عدا الواي. فهذه الشغلات يعني نفس الشيء، ونفس الشيء ينطبق على الار اللي هو الروتيت. نصيحة لكم لانه توكم بادين بالبلندر، ف لا تسوون هاي التعديلات يسموها ترانسفورميشنز. هاي الترانسفورميشنز اللي هي روتيت وسكيل وال شو اسمها روتيت وسكيل شنو واني نسيت. روتيت وسكيل جراب اوكي. روتيت وسكيل وجراب هذني لا تسووهن والاوبجكت هيجي عادي. شنو عادي؟ عندنا في شيء يسموه edit مود. الاديت مود هذا من تدوس تاب راح تدخل بالاديت مود. الاديت مود هذا تقدر تختار به رقم 1 اللي هي الفيرتسيز، هذني النقاط يسموها فيرتسيز. رقم 2 اللي هي edges، بس تدوس رقم 2 بالكيبورد ما يحتاج إلى شيء. رقم 3 اللي هي الفيسز. اوكي هذه سهلة. فعندك رقم 1 رقم 2 رقم 3، عندك حتى تختارهن كلهن شدوس اي اللي هي all، سهلة. فكل هاي التحويلات نفس الشيء تنطبق الار والاس والجراب، كلها تنطبق على الايديت مود. انصحكم انه تسووها بالايديت مود حتى ما تغير لكم شغلات بعدين تتعلموها اللي هي التوبولوجي وشغلات بعدين. هسه نجي على الغرفة اللي هو نبدي هسه. اول ما هسه تعلمنا البيسكس اللي يعني هاي الكلش بيسكس. هسه راح نجي على الموديلينج. الموديلينج هو انه انت تسوي لك مثلا، تخيل عندك فد طين تريد تشكله، فتشكله بالبداية، بعدين تطي مثلا التكستشر مالته، التكستشر اللي هو الملمس، بعدين مثلا تطي الالوان، بعدين تحطه بالسين مالته، السين اللي هو يعني المشهد مالته، وتحط له اضاءة وتطق له صورة. فاحنا نسوي نفس الطرق هاي بالضبط. اول شي عندنا هذه راح نشكلها. شلون راح نشكلها؟ حنبدي نسويها غرفة. فعندنا ندوس تاب، دوس جي زي 1، رفعته متر 1، طبعا الوحدات مترية. هسه عندنا هذا الكيوب. هسه انا اريد اسوي احتاج القياسات حتى اشتغل. فتجي على هاي من هنا اللي هي overlays، عندك edge length راح يطلع لك اللينث مال الكيوب. فهسه عندي راح اسوي له سكيل على ثواني. تقدر من هنا بس تدوس على هاي تحصل هاي هيجي اس على الاكس، يعني سكيل على محور اكس،
ومثلا تريده يوصل ايش قد نقول 6 متر غرفة. خلينا نسوي 6 متر. بالمناسبة احنا بدنا نسوي الغرفة اللي طلعت لكم اياها بالبداية. اس واي حنسويها 4 متر. وبعدين هسه نجي اذا دست اس زي راح ننزل شنو حننزل هذا الخط انا اريده يكون مستوي اللي هو الارضية مال المشروع مالتك لازم تكون 0 احسن. يعني بالمستقبل هسه حتعرف بعدين ليش احسن، حتى ما تقعد تنقل كل الغراض بعدين توصلهن للزيرو زيرو. فانت اشتغل على الزيرو زيرو. هسه اذا تدوس اس زي راح يسوي لك اياه سكيل كله. فانت ما تريد هذا الشيء. شو تريد بس من فوق يعلى السقف مالته. فتختار هذا الفيسز انه انت لازم على رقم 3 اللي هي الفيسز. فتدوس جي زي مثلا 1 3 امتار كلش كافي. اوكي هسه عندنا اول ما خلصنا الغرفة هاي ايش نحتاج؟ اكيد نحتاج شباك صح. ندوس شنو التقسيم. هسه شنو التقسيم؟ انه هو تقسم لي اياها الى خطوط بحيث اقدر اطلع منها شباك، اطلع منها باب وهكذا. فش تدوس لي هنا؟ دوس لي كنترول ار. كنترول ار اللي هو حيقسم. الكنترول ار هنا تقدر البكرة هاي تحركها، مو تدوسها، تحركها. فمثل ما تشوف يكثر العدد، فتقدر تحركها حتى يكثر العدد ويصير مثلا انت تحتاج 2 خطين. عندك هذا الصندوق خطين هيجي وخطين هيجي حتى تطلع لي شباك. فهذا اول خطين مال الشباك. زين هسه تذني تريد تبعدهن عن بعض. فش حتسوي؟ اس اكس خليها مثلا 3. اوكي فهسه هذا عندك 3 متر. زين قول انت مثلا دست هنا وراحت عليك هاي، شلون راح ترجع لها؟ مو حظل تدوس هيجي. زين دست هيجي شدوس بعدين ادوس هذا اريد الثاني وياه. شدوس هاي حتى تختار شغلتين بنفس الوقت. تدوس شيفت اللي هو اد يعتبر شيفت، يعني تدست هذا شيفت شيفت. اذا دوس الشيفت وهيجي تتحرك هيجي، فانت لازم تترك الشيفت. دوس شيفت هيجي كلش سهلة. دوس شيفت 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 كليك شيفت كليك وهكذا. طريقة اسهل هذا اني موجودة عندك تدوس الت راح يختار الرنج كله. بعدين تدوس شيفت يعني اد والت وكليك حيختار لك الرنج الثاني كله. اوكي سهلة ما يحتاج الى شيء. هسه عندك دوس جي اكس تقدر تحركها منا ومنا حسب انت شنو اللي يعجبك، او تريد تخليها بالنص يعني هذا هم خيار يعود لك. نجي على الباب. باب مثلا نترك فد 60 سنتيم من هنا من الحائط هذا. هسه تريد تحرك هذا مثلا شو تسوي؟ تدوس جي مرتين جي فحيحرك لك اياه على هذا المحور. حتى تحرك هذني الايدجز حتى تحركها بدقة اكثر. يعني هسه اذا تدوس جي هيحرك لك اياها بارقام كبيرة. اذا تريد تحركها بدقة اكثر ظل دايس الشيفت فهيحرك لك اياها بدقة اكثر بارقام اقل يعني حتى تكون دقيقة. اوكي فهسه عندنا هذا 90 سنتيم الباب. راح تجي هسه عندك كنترول ار بالعرض اللي هو شنو؟ اللي هو الشباك. هسه انت مثلا سويت 1. زين سويت 1 انا هسه اريد 2. شو اسوي؟ تقدر تدوس كنترول زد بعدين تدوس كنترول ار. كنترول زد يعني رجوع، كنترول ار وبعدين تدوس البكرة وتسوي نفس العملية اللي سويناها. ما تريد كنترول ار
تحط هذا، بعدين تدوس كنترول بي اللي هو البيفل، وهذا راح يعطيك شنو؟ راح يعطيك هاي يقسم لك الايدج قسمين، وتقدر تقسمه اكثر بس تحرك البكرة مال الماوس. يعني شلون؟ هيجي دوس كنترول بي، بس تحرك البكرة مال الماوس راح يزيد لك العدد مال التقسيمات. الانترفيس سهل وما يحتاج له اي شيء. اوكي، هسه عندك هذا نريده شباك، فندوس رقم 3 حتى يودينا للفيسز. نختار هذا الفيس، نقول له هسه الاكسترود. شنو الاكسترود تريد تطلعه؟ فالاكسترود هنا هو الاي، ما يحتاج له نقاش. اي قد نطلعه؟ تكتب على الكيبورد 0.25 اللي هي الستاندرات مالتنا. بعدين تريد تحذف هذا حتى تحطه بمكان شباك، تدوس اكس فيسز. سهلة. تجي هنا باع الشفت هو الكلتش مالتك، كل ساعة دايس كلتش، كل ساعة دايس كلتش، كل ساعة دايس شفت. المهم دوس شفت لاخ حتى تختار اكثر من واحد اللي هو اد. دوس اكسترود همين ايش 0.25، بعدين تدوس اكس فيسز، هاي نحذف. حلو، هسه صارت عندنا غرفة. اوكي، الغرفة هسه اشبيها شباك وباب. انا احب الباب يكون من هنا، احب الشباك يكون من هنا. انا اقول لكم هاي شغلات تصميمية. اذا انتم مخيرين بيها الاحسن انه هو يكون الباب من الجهة الطويلة للغرفة، والشباك همينه يكون مقابل الباب، موازي للباب. بالنسبة للأثاث مثلا السرير مال النوم حيكون بهذا الاتجاه حتى يكون أشعة الشمس عمودية عليه، يعطيك افكت حلو بالإضاءة. هسه هنا نحتاج باب صحيح، فش حتسوي؟ أنا سويت لكم لايبراري. هاي اللايبراري بيها شغلات أساسية راح تحتاجوها بهذا التصميم. بيها شغلات ممكن بتحتاجوها بهذا التصميم، أنا حطيتها زيادة. ممكن تحاولون بيها تحطون شغلات اللي تعجبكم وشغلات هاي حسب ذوقك. فهاي اللايبراري راح نحط لكم اياها مجانيه، احط لكم اياها بالدسكربشن حتى تسووا لها داونلود. اول ما تسووا لها داونلود راح تروح على edit، راح تروح على اي edit preferences، راح تجي على الفايل باثs، راح تجي هنا هاي احمد لايبراري. شلون راح تدوس؟ حتدوس هذا البلس وراح تروح على المكان اللي موجود به الفايل مال اللايبراري اللي انت حطيته، تختاره، تختار الفايل اللي بيه اللايبراري، الملف مال اللايبراري. هاي حتدوس هيجي، حتروح على الفايل اللي بيها وتقول له add asset library. اوكي، فراح تنزل لك هذا فد شي جديد بالبلندر يسموه asset browser. راح تجي هنا راح تدوس هاي، فعندك هنا asset browser. راح تجي على هذا تقول له احمد لايبراري. هاي انا مسويها categories اذا تريدها كلها، واذا تريد مثلا البيت البوكس هاي، فاحنا هسه نحتاج دور. فهذه الباب تجي من هنا تشيلها وتحطها هنا، هاي هي بسهولة. فهاي الشغلات المتفق عليها اللي هي جراب. راح تجي تسنتر لي هذه هنا. فهسه انا مثلا اريد اشوف هاي شلون راح تصير يعني الباب. راح تجي هنا زي، حتدوس عندي شيفت زي، شيفت زد، فراح اشوف هنا الباب ويا الخطوط هاي. انا اريدها شوية تطلع الباب هيجي، نبيها هذا هيجي. المهم، ف هسه عندك تصميميا شفت زي مرة لو تطلع من هذا المود ترجع للمود الثاني. تصميميا الباب تنفتح منه، وهذا الشيء غلط. الباب لازم تنفتح من هذا الضلع. فشون راح تقلبها؟ زين هو الموديل هيجي طبعا ما تعرف تعدل عليه. انا اقول لك شلون. حتدوس اس سكيل -1 على محور اكس. هاي انحلت. هسه راح تجيني على بس الزي، شوف شفت زي،
اوكي شوف عندك هاي صارت اعلى من الباب. انت تقدر تسويها انصة، بس انه تجيب هاي وهذا تنزله، بس انا ما احب هيجي، احبها تكون كلها بمستوى واحد. فنروح على الواي، ندوس شيفت زي حتى نقدر نشوف، ناخذ رقم 2 اللي هي الايدجز، نختار هاي كلها، ننزل جي زي اللي جوا الى ان تصير جوا هاي، فحتصير شنو شيفت زي. شوف اوكي هسه نحتاج شنو؟ نحتاج شباك. طبعا هسه الشباك اريده هنا يصير عندنا فد شي يسموه كورسر. شنو الكورسر؟ هذا الكورسر، هذا الكورسر اللي هي تنزل بيه الشغلات اللي اي شغله راح تدوس يعني شيفت اي راح تنزل مثلا كرة راح تنزل لك هنا. اوكي فكل الشغلات راح تنزل لك بالكورسر، فانت تريد الكورسر هنا حتى تنزل الشباك هنا. حتشوفون ليش. حتدوس هنا على هذا البلين او الفيس، شيفت اس كورسر تو سيلكتد، فصار الكورسر هنا. اوكي حتدوس تاب، راح تجي على create arc mesh. الارك ميش شلون تفعلوا؟ edit preferences add-ons، تجي هنا تقول له arc mesh، تكتبها هذا arc mesh، بس تدوس الصح راح تتفعل. اوكي راح تجي هنا تقول له rail window، فحينزل لك شنو؟ شباك. زين هذا الشباك هنا مو نفس القياسات هاي، فتجي هنا دوس تاب هتشوف هذا 1.59. شنو 1.5؟ لا انجليزي لا عربي. 1.59 صار نفس الارتفاع. ترجع هنا تشوف لي عرض هذا شقد، وانا 3 متر. راح تجي على الفريم، تلاحظ انا اذا اختار الفريم، وانا الفريم هذا فريم قد قلنا 3 متر، صار الشباك هذا. هسه صارت عندنا غرفة، وهسه نكون كملنا شنو ابتعدت عن المايك. هسه نكون كملنا الموديلنج. هسه الفقرة اللي وراها ايش راح تكون شلون نضيف اثاث، وممكن نسوي موديلنج للاثاث. انا احب اسوي موديلنج للاثاث، ما احب استخدم شغلات جاهزة. ممكن استخدم شغلات جاهزة للتفاصيل، ممكن استخدم زرع، ممكن استخدم هيك شغلات، بس مو كل الشغلات اللي استخدمها جاهزة. بس هنا أنا وفرت لكم مكتبة بسيطة بيها الشغلات اللي حتحتاجوها بهذا التصميم. أكيد أنت ما راح تعرف شلون تسوي كلوث، ما راح تعرف شنو، هاي يحتاج لك شوية خبرة بعد بالبلندر، على الأقل فد ما أعرف إيش قد، بس يعني أنت واثق. فراح تجي هذا البيدز هنا، راح تاخذ مثلا هذا الفراش الحلو وحتشيله هنا تحطه. شوف نزل لك هيجي شغله مو اني سويت هذه المكتبه بالجديد، اكو بيها شويه خلل، ان شاء الله اطور عليها واضيف لها بعد شغلات اكثر. عندي بعد هواي شغلات اريد اضيف لها، وبالفيديوهات الجايه ان شاء الله راح يعني كل ما احدث حقول لكم شيلوا المكتبه القديمه وحطوا المكتبه الجديده. فان شاء الله ما اعدل عليها منها راح تحصلوها، وكلها بلاش طبعا، مو بفلوس اوكي. فهسه مثلا بس ندوس كنترول زد راح تصير هذا هيجي. فنجي هنا بس نسوي هيك حتى هاي تكون صافية عندنا. راح نختار الزد، راح نختار شيفت زي جي اكس. هسه روتيت ار على محور زي طبعا شقد 90 درجة. جي حط لي اياها هنا، دني لي اياها هيجي شوية. تعال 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 تعال. اوكي هيجي حلو ان شاء الله حلو.
انا عندي بالبروسيجر اللي حاطه انه ورا الموديلنج لازم لايتنج، فانا بس حطيت هذا الاوبجكت بس حتى تتعلمون على اللايبراري هاي شويه، وحتى تشوف شلون راح يصير اللايت، شلون راح يفرق بالسين مالتك، وشلون راح يأثر على هذا الاوبجكت. فهسه هذا يسموه الرندر فيو. الرندر فيو تقدر تدوسه من هنا توصل له، اللي هو ما راح تشوف شيء انت، او من الزد توصل له اللي هي عندك هاي ماتيريال بريفيو واير فريم اللي هو الرندر فيو. اوكي، فهسه عندك شلون راح نحط اللايت. راح تجي هنا، هذا يسموه وولد. راح تجي تقول له على الكلر، دوس هاي الصفرة، راح تجي على السكاي تكستشر. زين، سكاي تكستشر تقول لك بتشتغل على الاي في. شنو الاي في؟ البلندر بمحركين للرندر، اللي هو اللي يطلع لك الصورة النهائية، اللي هو الاي في والسايكلز. فعندك احنا نستخدم السايكلز، وانصحكم تستخدمون السايكلز خاصة اذا يكون عندكم RTX او حتى لو GTX. كان عندي GTX 1060 وكان يشتغل عليه السايكلز لوز. بس الاي في هو اذا سامعين بال 3 دي ماكس اكو محرك اللي اسمه في راي. الاي في يشتغل تقريبا مثل الفي راي ويكون اسرع للانيميشن. بالتحديثات الجديدة مال البلندر صار السايكل سريع كلش، و مو بسرعة الاي في، بس السايكلز يسموه unbiased render engine. شنو الانبايست رندر انجن؟ انه يستخدم الفيزياء الحقيقية للضوء، فيكون اكثر واقعية وما يحتاج لاي سيتنجز، ما يحتاج لاي ضبط، يعني بس حط ورندر. الاي في يحتاج له ضبط هواية، ولازم ناس متخصصين به هواية حتى يقدرون يوصلون للإضاءة الحقيقية. اوكي، فاحنا نستخدم سايكلز اسهل لنا وواقعي اكثر. فمن هنا السي بي يو حتحولها على جي بي يو. جي بي يو اسرع بالعادة من السي بي يو. راح تجي هنا اذا السي بي يو عندك اسرع حط سي بي يو. مثلا انت الجي بي يو مالتك حاط فد شيء يعني تافه، والسي بي يو عندك قوي كلش، استخدم سي بي يو يعني واي نوت. فعندنا بس هنا النهاية نشوفها شلون طالعة جي زي نعدلها. اوكي، هاي شوية سوالف او سي دي. هنا عندك الفيو بورت. هذا طفيه لانه اذا حاسبتك ضعيفة والفيو بورت مالتك كان على هاي السامبلز راح يعلق. فاول شي تجي تطفي لي هاي وتسوي لي هذا حسب قوة لابتوبك. مثلا اذا عندك جي تي اكس 1060 حطه 30، اذا 1080 حطه مثلا 100. انا بالنسبة لي حطه 200 لان هو احسن شي بالنسبة لي. فهسه عندك من حدوس هاي ايش طلع وياك. حلو، فهسه نجي على الوورد. راح نجي هنا نعدل بعض الشغلات اللي هي مثلا السن روتيشن، اللي هي دوران الشمس. مثلا انا اريده بهاي الزاوية تقريبا هيجي، ياخذ لي هاي كلها. وعندك السان اليفيشن اللي هو زاوية الشمس، الزاوية الشمسية انا اريدها 30، اشوفها هي مناسبة اكثر. بالنسبة للرندر الانتيرير انا احب تكون سوفت، ما احبها تكون يعني اللي هو شارب شادوز. وبالنسبة للاتريبيوت علي يعطيك شوية زراق بالسماء، والاير قللها شوية. اوكي، وهذا سويه مثلا 2. اوكي، هسه اكو تشوفون هذا النمش. هذا النمش اذا تريدون تتخلصون منه ترجع لي على الرندر بروبرتيز. اكو فد شيء اسمه دي نويز، تستخدم الدي نويز راح يروح. اوكي، ف بالنسبة لي يشتغل اسرع لانه ما ادري، يعني كل واحد يمكن تعودكم لابتوبات بعد اقوى من لابتوبي، بعد احسن يالكم. ف تشوفون الاضاءة شلون صارت فد شيء واقعي وحلو. واكيد دقة الموديل والتفاصيل اللي بيه تأثر.
على الواقعية مال الشغل، واني حاط لكم مودلز قوية وحلوة. اوكي. هسه نجي نحط الكاميرا. الكاميرا هو هم فد شيء اساسي بالشغل، لانه الشغل ما يطلع بدون كاميرا. فهسه يمكن داز مع الصوت مال المراوح مال اللابتوب، راح يثبرنا هذا. المهم ان شاء الله المايك ما يلقطها. وانا سامعها، بس ان شاء الله ما تضوجكم يعني. اذا ضوجكم قولوا لي يعني، عاد نحاول نشوف لها چارة. المهم الكاميرا، حتى تستخدم الكاميرا عندك edit preferences، اكو فد شي يسموه stored view. هذا هم اريدكم تفعلوه، اسمه stored views. هذه فعلوها، راح تجيكم هنا بالفيو تلقاها جوا stored view. هاي يستخدم الكاميرا بس في شيء مثل الاخراج، في شيء كلش حلو. تقدر تغير بين الكاميرات، تقدر تحط اكثر من كاميرا، واسهل لك بالاستخدام. راح تجي هنا بس ننزلها شوية، حنقول له initialize new camera. فهاي الكاميرا هسه نزلت لك، هاي تقدر تختارها منها. اذا ما اختارتها منها تقدر تختارها من الاسماء. هسه نجي نسنتر الكاميرا. هذا الفوكال لينث مالتها مثلا 39، حلو او اكثر. دائما حاولوا تسوون الخطوط مال الكاميرا موازية للخطوط الموجودة عندكم بالسين. اوكي. هسه مثلا تريد تبعد شوية هيك تطلع تفاصيل اكثر، اللي هاي بالفوكال لينث تطلع لك اكثر. فعندك هنا الدبث اوف فيلد اللي هو البلر. شايفين البلر لما تعزل الكاميرا يصير الوراك مغوش؟ فهو هذا يسموه دبث اوف فيلد. فتختاره، تختار اي شيء موجود عندك هنا تريد تركز عليه الفوكس. اذا ما تريد مثلا تشغل هنا الدبث اوف فيلد حتى تقدر تشوفه، تسوي لي هذا اقل شيء. وبعدين تتحكم هنا مثل ما تتحكم بالعدسة مال الكاميرا. اذا انت مصور اكيد راح تعرف. فهنا مثلا انت تريده يكون اعلى شيء هنا. اوكي. ف تسوي هيك، وبعدين تسوي مثلا 1.5. اوكي. طفي لي هاي حتى لما نتحرك السين ما يتحرك وياك. اوكي. هسه انا طلعت من الكاميرا، شلون ارجع لها؟ هاي العلامة الصغيرة ترجع لها للكاميرا. وعندك الفيو بورت ديسبلاي، هاي سوي هيك حتى ما تشوف مدارك شكو. هسه نجي ندوس هاي مال رندرة ونشوف الصورة شلون تطلع. حلو. ممكن تصعد الكاميرا شوية، تلعب بيها هيك شوية. هاي ما نريد هاي الطاويات تطلع لنا. وين رحنا؟ هيك ثبت. اوكي. هسه صار عندك فراش، صار عندك كاميرا، وهسه والسين موجود مالتك. هسه تجي تحط لي التفاصيل الباقية. عندنا هنا بالتيبلز، عندنا هذه مثلا حلوة، تعال حطها هنا. اكيد راح تصير لك هيجي، فدوس لها كنترول زد. وين نزلت هناك. تعال على الزي، شيفت زي جي، حطها هنا. تعال لي على الاكس، شوف لي اياها. اوكي مضبوطة. شيفت زي رجع لي للواقع، الواقع المرير. هسه عندنا مثلا حطينا هاي، نحتاج مثلا لامب. وين اللامبس؟ هاي اللامبس. مثلا هذا اللامب حلو، حط لي هنا. دوس لي كنترول زد. اور زي 90
هسه 90 باعوا. هسه من سويت 90 طلع لي من هذه الجهة دوس لي سالب، فيصير سالب 90. شيفت زي جي، هذا لازم يتعلق بالحائط هيك، خليه فوق شو يسموه. زين هسه نجي نشوف بالفيو ايش طلع لي. طلع لي هذا حلو، مكانه حلو. اوكي هسه مثلا بعد نحتاج كنتور مثلا هنا، فنجي هنا نحط كنتور. هنا راح نتعلم شوية شغلات عن الموديلنج. حنجي نختار هذا الكيوب ونرسم هيك ونصعد، كلش سهل. هذا في الشغلة جديدة بالبلندر، يعني مو جديدة، صار لها هواية، يمكن صار لها أشهر. بس حلوة. تقدر ترسم هيك، تقدر ترسم هيك على كل سطح، كل سطح تريده ترسم عليه. اوكي فاحنا نرجع هسه، عندنا هذا بس. دوس لتاب اس على محور واي، نريده 50. اوكي هسه نطلع من التاب جي اكس واي. يمكن تشوفون هذني الاعازات هنا، بس انا دا اقول كل الاعازات اللي دا اسويها، دا اقولها بحلقي. جي اكس تاب جي زي. عندك هنا تصعد. انا احب الكنتور يطوف بالسقف، لا تقول لي ليش. ها كيف. زين هسه عندك هذا كنتور. اوكي فمثلا انا احب شغله مثلا يكون كنتور وكوميز، مثلا هنا أنا مثلا ميز تواليت او هيك شي، فندوس كنترول ار. مثلا نبدي نصممه. نقول ارتفاع مالته 90. اوكي دوس كنترول بي، نطيف 3 سنتيمات. اوكي ف نجي بعدين ندوس 3، نختار هذا الفيس، ندوس له اي اكسترود، حيصير له اكسترود لهنا. ندوس له كنترول ار. تعال اقسم لي هاي، نسويها مثلا 3 او هيك شي. اكسترود. اوكي حلو. هسه صار هذا هو كنتور، هو ميز. بعدين مثلا تريد كنترول ار تقسم لي اياه الى بيبان، مثلا هيجي. اوكي باب هاش قد 60 انا هو يعني، بس نقول ما يخالف. مثلا هذني صعبة يوصلونهن، فنسويهن خزانات تبدي تقطع يعني. اوكي عندك هاي من هنا، مثلا تريد تسوي مثلا بوفيات هنا، فتقطع لي هاي وهيجي. ومثلا تريد تسوي هنا هم بوفيات، تقطع لي اياها هيجي. تسوي لي هاي باب وحدة كبيرة او بابتين، وهاي باب وحدة كبيرة هم بابتين. اوكي قطعناها. هسه نريد نسوي هنا ابواب. شلون نسوي هنا ابواب؟ تعال دوس لي رقم 3، اختار لي الابواب. يا هيش راح تسوي هنا ابواب. ها مثلا تقول لي هذا وهذا باب، وهاي باب، وهاي باب، وهاي باب. ماشي عندك ذني هاي باب، هاي وهاي باب، وهاي باب. هاي تقفيلة، هاي تقفيلة، هاي هم تقفيلة. اوكي عندك بعد مثلا هاي تريد هيجي تصعد منها بوفية، فهاي هنا ايش حتصير عندك؟ حتصير عندك باب. اوكي وهاي مثلا هنا هم ما لا تنزل بوفيري جوا، ممكن تنزل بوفيري جوا. اوكي وبعد عندك شنو باب؟ عندك هاي باب. اوكي فذني مثلا بيبانك، ف نقول له شيفت دي
شيفت دي يعني ينسخ لي اياها. بعدين تدوس الكليك الايمن، بعدين تقول له P اللي هو separate selection. اوكي، دوس تاب، اطلع من الإديت مود، اختار لي هذا بس. تعال عدل لي عليه على تقسيماتك. عندك شنو؟ عندك هذا وين؟ هذني مثلا ما تريدهن فش تدوس لهن اكس، بس ما تدوس لهن edges، تدوس لهن dissolve edges، بس يذوبهن ويبقي الشكل النهائي كامل. تجي هذا مثلا تريد باب كامل تقول له dissolve edges. اوكي، هذني مثلا تريدها باب جوا باب فوق عادي، بس اذا ما تريدها هيجي يعني لازم تقسمها. مثلا تاخذ ذني هيجي x dissolve edges، شوف هاي باب كاملة مثلا صارت. عندك مثلا هاي وهاي هم مسوي لهن x dissolve edges، وهاي هم مسوي لها x dissolve edges، هذا x dissolve edges. بعدين يسلك control R control R. شوف هسه نطلع بالواحد، طلع اكو هنا vertices احنا ما نريدها. فالمهم تجي هاي رقم واحد vertices، تختار هاي vertices، دوس shift تختار الثانية وتدوس جي، راح يسوي connect بيناتهن. هاي شغلات الموديلنج، يعني منها نمر على الموديلنج شوية. اوكي، اختار رقم 2 هاي x dissolve edges، مثلا تريد تسويها 2 بابتين مثل ما هاي بابتين، يعني هذا يعتمد بعد على تصميمك. وهاي خليها باب وحدة، ما اعرف يمكن هاي بابتين، هاي باب، يمكن هاي تقفيلة بس حسب التصميم. فهسه نختار رقم 3، نختار هاي الشغلات اللي نريد، هاي وهاي مثلا باب، هاي باب، هاي باب، هاي شنو، هاي باب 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 باب. فحنقول له انست. شنو هو الانست؟ اللي هو اي، اللي هو ايش حيسوي؟ حيسوي هيك، بس احنا ما نريده هيك، ندوس اي مرة لغ حتى تصير كل وحدة وحدها. ايش قد نريده؟ نريده مثلا من اليمين صفر فارزة 0.03، باع يكتب لك فوق 3 ملم. بعدين ندوس لكنترول اي اللي هو شنو؟ انفرس، يعني يعكس لي. بعدين ندوس اكس، هالمرة تدوس فيسز لانه ما نريدهم. اوكي، تاب. هسه عندك هذا نريد نعطيه thickness، فتروح هنا يسموها modifier، هذا modifier properties. تجي هنا وتقول له solidify. solidify راح يعطيك شنو؟ حيعطيك هذا الثخن. ايش قد نريده؟ نريده سنتيم، سنتيم ونص. فنقول له بالماينس، هو ماينس 0 لا شنو 0 سنتيم اي 0.015. بعدين اكو شغلة مهمة اللي هي البفل. شنو هي البفل؟ اللي هي الحواف. الحواف دائما تكون ماكو حافة حادة بالعالم كله، يعني بالطبيعة كلها دائما الحواف مثلا هذا اكو فد شي مدور، اكو فد شي حاد، يعني حسب. فتطي بفل، شوف شلون صارت. فهذا البفل الاماونت مالته تقلله، مثلا الخشب 3 مليمات نطي، تطي مثلا 3 اجز، يصير مفرور وكأنه واحد ضربة كاغد. زين، اوكي، نجي على الكنتور الاصلي هذا، ندوس له تاب، حتجي تدوس له كنترول ار، حتقسمه هنا. كنا نريد نسوي بوفي هنا، كنترول ار، وهنا واحدة او 2. اوكي، راح تجي تدوس رقم 3، تطلع لي هذني،
أحب ذني يكون بمستوى هذا. خلينا نطلع ذني كلهم. تعال هذا ايش قد طلعناه سنتيم ونص، يعني هذا حنطلعه بنفس الشيء. اكسترود 0.015 انتر. زين هسه تعالوا لهنا اختارون ذني انسيت فد 3 سنتيمات 0.03 اكسترود. هذا زين اوكي حلو. طيب هسه هذا تعطيلي يا بابل. البابل همينه مثلا مال الخشب نقول 0.03 لا 0.0 يعني 3 مليمات، وتعطيه هيجي بحيث يصير مدور شوية. اوكي هسه تمام صار عندي هذا اللايت، صار عندي هذا، خلينا نشوف شلون يطلع. حلو هسه صار عندك اضاءة، صار عندك فد اوبجكت هنا مثلا ممكن نحط فد تفاصيل هنا. نجي على tables لا tables shelves وهنا cabinet نحط لك هاي هنا. تعال نحط لي اياها هنا نضربها سكيل تطلع اكبر شوية عادي نزغل بيها. اوكي شفت زي هنا هسه مثلا تريد تحط فد شغلات عليها هدي هنا الديكوريشن حط لك هنا شغلات مثلا هاي تعال حطها هنا اور باع. هسه هاي من تدوس لها ار شوف هذا يسموها اوريجن، هاي النقطة يسموها اوريجن اللي هو السنتر مالتها، فالسنتر مالتها مو يمها فش تدوس لي رايت كليك سيت اوريجن تو جيومتري، يعني الاوريجن حتصير بنقطة الجيومتري مالتك. فهسه تدوس ار اكس دوس 90 ولا يهمك. تجي هنا شفت زي جي زي سنتر لي اياها هنا شفت زي اوكي. نجي نشوف نشوفها شلون تطلع ما طالعة هواية. ايش نجي شو نسوي نزاغل هذا نضربها سكيل بعد اكثر. نجي هنا شفت زي جي زي صعدها هيج هذه صعد لها هيج. لا تحط اي شي ما يطلع لك بالسين، لازم فد شي يطلع بالسين حتى شنو حتى يضيف لك التفاصيل، مو تحط لي فد شي وبعدين يعني ما طلع يعني شي ايش استفادينا من هذا الشي، ما استفادينا شي. اوكي هسه عندنا خلصنا من هاي المرحلة. نحتاج مثلا كاربت هنا راح تشوف انا حاط لك رقز اللي هي الزولية يعني لهجتنا، تجي تحط لي هاي الرق هنا تجي تشوفها مثلا بالرندر فيو شلون تطلع حلو. تجي تشوف اياها هنا تشوف هاي مغطاية تجي لا مو هاي تجي تختار هدر بالك جي واي او اكس هنا نضيف لك تفاصيل. اوكي هسه ورا ما ضفنا هاي الشغلات هسه نبدي بالمرحلة القبل الأخيرة أو قبل الأخيرة اللي هي الماتيريال. مثل ما قلت لكم عندك الطين هسه تشكلته، عندك الشغلات اللي تحتاجها حطيت له الضوء. هسه تريد لونه وبعدين حتى تقله صورة. فهسه عندنا مرحلة التلوين. نجي هنا راح نحول على الشيدر اديتور، هذا يسموه شيدر اديتور. فعندنا هنا فد شي مهم يسموه الفيس اورينتيشن. شنو الفيس اورينتيشن؟ اللي هو التوجيه
مال الفيس مال النورمالز. فشي انتم تعرفوه بس حتعرفوا بعدين اللي هو فشي مهم بالموديلينج او بالتكستشرينج. فهسه انت من سويت هيجي حتجي على الفيس اورينتيشن حتشوفها هاي حمراء. شنو معناها؟ احنا من سوينا هذا الكيوب البلندر عباله انه احنا راح نرندر الخارجي، ما يدري انه احنا حنستخدمه من الداخل. ف حتى نستخدمه من الداخل هسه شوف هذا احمر ده يقول لي يعني انت بالداخل الاورينتيشن مالتك غلط. فراح تختار لي ادوس اي، تختار كله، تدوس شيفت ان اللي هو ريكالكوليت نورمالز، بعدين دوس انسايد. فهسه صارت شنو؟ صارت زرقاء. فهسه تجي هنا وتطفي لي الفيس اورينتيشن. اوكي، اللي هو هذا اهم شيء يعني اللي هو الغرفة. تجي هنا هاي الثانية يسموها فيو بورت او شيدنج فيو بورت. هو اكو عندك هنا هو شغلات اللي يسموها شيدنج، تقدر تروح. لا انا احب اشتغل باللاي اوت بس ما احب انتقل بيناتهن، اسهل لي، ما اعرف كل واحد وحسب هو شي يحب. هسه نحتاج احنا عندنا الارضية شلون راح نسويها؟ عندنا خلينا ندوس شيفت سي. شنو شيفت سي؟ يعني ارجع لي كورسر لمكانك الاصلي. هسه انا احب اكو شي يسوون، اكو مثلا هاي يغيرها يسويها مثلا الخشب والباركيه. اني احب اضيف بلين جديدة شيفت اي حتى ما تغير لي سياق العمل مالتي، او يعني الاعتبارات مثلا من تجربتي يعني شفت انه هو اذا اضيف بلين احسن للارضية. ممكن ذيك تستخدمها بس هاي اسهل، لانه اكو فد شي يسموه يو في ان راب وهالشغلات بعدكم ما متطرق لها، ممكن نتطرق لها بعدين ان شاء الله في الفيديوهات الجاية. اوكي، هالشغلات دا اسويها المفروض تكون عرفتوها، اللي هي بس دا سنتر هالشغلات. اوكي، فهسه عندنا هنا بالفيو بورت هذا عندنا هنا راح ندوس نيو. من حصلنا نيو ايش حصلنا هذا اللي هو principled BSDF. ما نتطرق هسه هواية، بعدين ممكن نتعلم procedural texturing وهالشغلات اللي هي احسن، بس هسه حقولكم على الشغلات الاساسية. شوفوا هذا اللي هو هسه نقدر نتحكم باللون مالته، نقدر نتحكم باللمعة مالته وشغلات اخرى. احنا هسه نريد مثلا نحط باركي. الباركي تعرفوا هذا الشيء يسموه، بس شوف الزولية صارت عندنا جوا، دوما صارت جوا جي زي هاي صارت جوا شوي. اوكي، فعندنا الباركيه اللي هو هذا الخشب اللي ينحط بالغرف والنوم. فاحنا نريد مثلا هذا شلون ما تحملوه من هنا موقع اسمه textures من هنا textures بهواية شغلات تقدرون تحملوها. انا حملتكم واحد تقدرون تسووا له داونلود، او تجي من هنا هذا مثلا هذا على الشغلات هاي البي بي ار. وين البي بي ار ماتيريالز؟ من البي بي ار ماتيريالز راح تلقى الوود بلانكس. من الوود بلانكس راح تاخذ لي مثلا هذا الشيفرون اللي انا حستخدمه هو هذا. يمكن لا مو هذا، العفو، حستخدم هذا. المهم تاخذ لي هذا او هذا اللي يعجبك. اوكي، من هنا هذا تسجل بس مجاني هو الموقع، تسجل تجي هنا وتقول له داونلود. ذني هاي ثاني وحدة اللي هي الأكبر، هاي وهاي راح تنزل لك اللي هي الألبيدو والنورمال والرفنس. هذني أساسيات، وإذا تريدون أما نعطيكم إياها بالديسكريبشن. ممكن أحط لكم اللينك هذا، أحط لكم إياه بالديسكريبشن. أوكي، فهسه نجينا هنا راح تاخذ لي هنا حابين نستخدم النود رانجلر. نود رانجلر هي اختصارات اللي حنستخدمها بالنود اديتنج هنا. فعندك تدوس لي كنترول شيفت تي.
كنترول شيفت دي هنا أنا راح تروح على المكان فلور هذني اللي أنا مختارهن، فهو راح يربط لك كل شي بدون ما تتعب نفسك. شوف هاي الربطة، هاي بعدين ممكن تتعلم لها. فاحنا مثلا نصغر شوية ونفره، لانه هو بالنسبة لي ما احب يكون بالطول، احب يكون بالعرض. يعني لما الغرفة تكون طولانية احب البركي يكون بالعرض. ف انا محور زي راح نفره 90 درجة. اوكي، هذا يسموه الروتيشن. اوكي، ف هسه تجي تشوفه مثلا بالكاميرا شلون حيطلع. تشوف اكو فد شي غريب يسموها artifacts او هيك شي. هذني الشغلات شلون تتخلص منهن. مثلا اذا طلعت الماتيريال مالتك مثلا ما حلوه، الرفلكشن مالتها اللي هو الرفنس ما حلو، فايش حتسوي لي هنا؟ راح تشيل لي هاي، ماشي. دوس شيفت اي، هاي شويه بالنود اديتنج يعني حتى تعرفون شويه عنها. شيفت اي، دوس اس اللي هو سيرش، تكتب مثلا color ramp. هاي الكالر رامب راح تجي تحطها، راح تسحب لي مثلا هذا تحط لي اياه هنا اللي هو الالبيدو، فراح تحطه بالرفنس. اوكي، شوف شلون طلع الرفنس، طلع اكثر. فهاي من نتحكم بالرفنس مالته اكثر. وبعدين راح تجي تسوي ذني سيلكت، توخرهن شوية، بعدين شيفت اي، تضيف لي ماث اس ماث نود. هذه الماث تحولها الى ملتبلاي، بعدين تجيبها وتحطها فوق هذا. هاي هنا راح تتحكم بكمية الانعكاس. مثلا تريده منعكس، تريده مثلا لا اقل هيك مثلا، او حتى وتذوقك بعد. تجي تسوي هيك، تشوف هسه صارت احسن واقعية اكثر. اوكي، فهسه مثلا عندنا الحيطان، مثلا هذا الحائط تريده يكون مغاير. انا بالنسبة لي احب انه الغرفة تكون كل نفس اللون، بس اذا مثلا تحب هذا بس اللي يختلف، فاحتاج تدوس تاب، احتاج تختار هذا السطح وهذا السطح. مثلا تقول اني ما اريد هاي كلها، اريد مثلا 30 سنتي بتبقى منها، واريد مثلا 20 سنتي. هذا ادوس كنترول ار يعني باي ذا واي اذا ما تعرفون. مثلا تعوف هنا هيك 10 سنتيم ازارة، تجي تختار رقم 3. حتختار ذني هسه تريدهن يكونن ماتيريال ثاني، فراح تجي هنا على هذا اللي هو الماتيريال بروبرتيز، تجي تضيف واحد الاساسي، بعدين تضيف ثاني اللي هو الثانوي، بعدين تقول له اساين. تأكد انه صار اساين. هنا راح ينزل لك الماتيريال مالته صار سلوتين، سلوت الاولى والسلوت الثانية. انت سويت اساين على السلوت الثانية، فهسه راح تجي تقول له نيو ماتيريال على السلوت الثانية. انتبه على هذا الشيء. فهنا أنا مثلا تريده يكون لون اغمق، من حقك. ف حتجي هنا تدوس شيفت اي اس. انا احب اضيف مثلا تكستشر، فاقول له مثلا مسكريف MUS، يسموه مسكريف تكستشر. هذه حدوس لها كنترول تي حتى اربطها، بعدين نقول له اوبجكت. هذا الاوبجكت توصله بالفيكتور، بعدين هذا توصله مثلا بس تسوي له هيك وتهده، راح توصله بشنو RGB curves مثلا، هاي الفاكتور مالتها. اوكي، هنا اللون راح تختاره مثلا رصاصي، وراح نضيفه هنا. بعدين هنا تتحكم بالكونتراست، فحتصير هيجي. اكيد هذا الشيء ما يعجبني يعني، فايش تدوس مثلا تريد تشوف هاي، تريد تشوف معلوماتها شنو هي، يعني هاي شلون اتحكم بيها. اوكي، فاحتاج تدوس كنترول شيفت وليفت كليك، اللي هو الكليك الايسر. هذا كنترول شيفت وليفت كليك حيطلع لك شنو؟ حيطلع لك
المعلومات مالتها اللي هي شنو هاي ايش تطلع لك. فاحتجي السكيل هنا تصغره، تزيد لي الديتيلز وتقلل لي الدايمنشن. شوف شلون طلعت فدشي فدشي غريب. اوكي dimensions هنا مثلا تسوي هيك زين. هسه مثلا تجي shift A as color ramp، وهنا color ramp. هذا color ramp هنا راح تحدد لي كمية هذا اللي طالعه. مثلا هنا تريد الأسود أكثر أو تريد مثلا الأبيض أكثر، خلينا نقول الأبيض أكثر. أوكي راح تجي هسه تكنك لي هذا بالفاكتور وكنترول شيفت ليفت كليك على هاي، فراح تطلع لك شوف يطلع لك هذا هيك شوية عبالك متوسخ أو هيك. أوكي ممكن نزيد اللون نسوي أغمق حتى يطلع شوي كونتراست ويا هذا. بعدين هنا راح مثلا نجيبه هذا نجيبه هنا نحط له بامب، البامب على الهايت نورمال بالنورمال. ايش حيعطينا هسه؟ حيعطينا خشونة. شوف الخشونة هيبا هالشي. هسه اذا تشوفون صارت بالعكس، صارت هاي عبالك يعني الشغلات طالعة احنا نريدها لا بالعكس نريدها طابة لي جوا، فنقولها انفرت يعني اعكس. شوف شلون. بالنسبة للسترينث مالته ما نريد سترينث يكون قوي، فمثلا نقول 0 0 1. اوكي 0 0 1 حلو. هسه مثلا نريد نضيف له تكستشر. لا خلينا هسه ماكو شي بيرفكت بالعالم كله، ماكو شي بيرفكت، فماكو هيجي مثلا سطح بيرفكت هنا. اوكي هذا شوي محفر، انا بدي نقول احنا نريدها كلها محفرة يعني اكو يعني في شغل نظيف، بس مثلا احنا نريد هذا لا يكون بي في تكستشر معين. اوكي فهنا انا راح نضيف عندنا راح نضيف شيفت اي اس نويز تكستشر. راح نجي نجيب الفيكتور هذا نفسه نحطه هنا وراح نجي نقول له انت يا فاكتور تعال لي جيب لي بامب ثاني بالهايت، حطه على النورمال. هذا حتشوفون حيصير شي غريب اللي هو هذا. اوكي فانت مثلا هذا هو شي يعني غريب طبعا، فمثلا تزيد تسوي 300 فراح يصير too much، فراح تقلل لي اياه تسوي مثلا 0.0 او 3.5 او ممكن اقل يعني او تقلل strength شوية فيطلع لك شي واقعي اكثر. اوكي هسه نجي نشوفه بالكاميرا شلون يطلع render view. حلو. ف هسه نجي شو نسوي؟ مثلا نضيف هنا في لوحة صغيرة، نرجع على الاسيت براوزر من هنا اكو بالديكوريشن راح تلقي شنو؟ تلقي هاي اللوحة تجي تحطها هنا ار هنا اوكي على الاكس 90 ماينس. هسه اريد احركها بس شوف شلون تتحرك. اريد احركها بالمحورين زي وواي بدون اكس، فشدوس شيفت اكس يعني استبعد لي الاكس نزل لي اياها هيجي شويه، وحدوس اس اريد سكيل شويه. اوكي شوف شلون صارت هنا حلوه قعدت. نجي نشوفها. اوكي حلو. هسه شو بقى عندنا؟ بقى عندنا ماتيريال مال هذا الكنتور، فعندك هنا شيدر اديتور ماتيريال جديد، بس هاي الثانية ماتيريال بريفيو حتى نشوف الانعكاسات والانكسارات.
الرفنس مثلا ممكن يكون هيجي قليل، ممكن يكون ابيض. اوكي شنو بعد؟ ندوس شيفت اي اس نويز، نحط له نويز تكستشر، كنترول تي، نربطه بهذا، نجيب الاوبجكت على هاي، وبعدين هذا ما نريده باللون، نريده بالبامب، نريد بس تكستشر، بس يعني الملمس. بامب هايت نورمال، طلع لنا هيجي. فاحنا شو حنقول له؟ فد 400. اوكي 0 فرز 3 اصفار 1. نجي نشوف يابا كأنه صبغ جديد هيجي، يعني يكون هيجي بي هيجي ملمس، ما اعرف شلون اوصفكم، بس اكيد يعني تعرفون هيجي صبغ. اوكي فهسه عندنا خلصنا هذا مثلا، هذا اريد هذا مثلا نفس هذا اللون. اوكي فراح نجي هذا بس نشيله هيك او دراج دروب. اوكي صار نفس اللون، بس اريد مثلا هذا يكون غير لون، يكون خشب، فراح نجي نختارها، ندوس تاب، نختار ال هاي اذا ندوس الت ندوس هيجي حيختار ذني، ندوس شيفت والت حيختار ذني، وهذني ندوس شيفت ونختارهن وياهن. ذني نريدها مثلا غير ماتيريال. ايش عندنا بعد؟ عندنا هذا اوكي هذا نريد غير ماتيريال. عندنا هذا همينه اوكي. هنا راح نجي نضيف ماتيريال ثاني ونقول له assign. اوكي هذني الجو همين نختارهن، كنترول زد. اذا تختار واحدة غلط دوس كنترول زد. اوكي شلون حنختار الباقيات؟ اذا انت عندك كيبورد بحاسبة، هاي الحاسبة اللي تصير على صفحة، دوس كنترول شيفت والبلس الموجود على الحاسبة. اذا ما عندك حاسبة مثل حالاتي هسه، راح تروح على السلكت وحتقول له وين مور حتقول له مور، حتروح على السلكت بعد مور، بعد كنترول نمباد بلس نقول له مور. اوكي هذا هم انت تريده شنو؟ تريده على الماتيريال الثاني، تجي تختار الماتيريال الثاني وتقول له assign. اوكي فهسه الماتيريال الثاني تجي تقول له هذا هيجي، راح تختار هذا الماتيريال تقول له كنترول شيفت تي، راح تختار الماتيريال الثاني اللي عندنا اللي هو تقدر تجيبه من نفس المكان اللي هو textures. هاي موجودة هنا textures تيك فينير 512. فتقول له upload البرنسبل شيدر. شوف هنا راح تطلع عندنا شغلات غلط. تشوفون هاي الشغلات؟ هذا مو خشب، هذا مو خشب، فاكو شي يسموه انراب. فهنا راح بس نطرق لها بسيطة، راح ندوس تاب على تدخل الاديت مود، ندوس اي حتى تختارها كلها، بعدين تدوس يو، بعدين تقول له سمارت يو في بروجكت. اوكي بعدين ندوس تاب تطلع منه. هسه شوف هاي بدت شكلها مثل الخشب. تجي هنا هاي هنا بس تدوس كليك وتنزل لي جوا، وبعدين تزيد السكيل، او اذا تريد وحدة الى ان يطلع سكيل كأنه مال خشب هيجي صاير. مثلا انا ما يعجبني هيجي، فحروح على زي اقول له 90 درجة فر لي اياه، فراح يصير شكله هيك. اوكي فهسه نجي نشوف هنا شلون راح يطلع المشهد مالتنا، حيطلع بهالشكل. اوكي ممكن تجي هنا عندك asset browser. وين asset browser عندك decoration، حتضيف ديكور هنا وهنا. حتى مثلا عندك هنا هذا المشهد هيجي، مثلا اريد لي فد زرعاية هنا، ممكن تضيف شغلات هنا. هاي بعد اتركها لك حتى لانه يمكن وقت التوتوريال قد صار 1.5 ساعة. ان شاء الله حقطع منه ويصير اقل.
وهذا اكثر اللي تحتاجوه. هسه ايش بقى لنا؟ هسه حطينا الكاميرا، حطينا سوينا موديلنج للشغلات الاساسيه، حطينا الشغلات اللي نحتاجها، حطينا الماتيريالز والتكستشر وكل شيء. هسه ايش بقى لنا؟ بقى لنا بس الرندرنج. الرندرنج هنا راح نجي هذه سايكلز نعرفها، اوكي. تجي على الكالر مانجمنت هنا أنا بس هذا فيلمك، بقي فيلمك. هنا أنا بس سوي ميديم هاي كونتراست، حلو. عندك بعد شنو؟ عندك هنا أنا اللي هي الاوتبوت بروبرتيز. الاوتبوت بروبرتيز اللي هي اللي راح تطلع لك بيها بي ان جي طبعا 16 والكمبريشن 0. هذه شغلات مهمة. الكالر مانجمنت عوفها، ما تحتاجها. عندك هاي اللايرز، اللايرز راح تحتاجها، ممكن تحتاج دي نويز، اللي هو راح توخر بيه النويز النمش اللي يصير صغير بالهاي. سوي ممكن تعدل عليه بعدين، او راح نعلمك طريقة بحيث ما تحتاجه. ambient occlusion عندك هذا ممكن نستخدمه بعدين. ايش عندنا بعد؟ عندنا الرندرنج. هسه عندنا هذا اللي كنا نشوفه هو فيو بورت. احنا بعد نريد الرندرنج. الرندرنج شنو؟ اللي هو الصورة النهائية. اول شي هاي نويز ثريشولد تطفيها، اللي هي هاي اقل عدد منه مش تريده. انا ما استخدم عدد سامبلز حتى اكون اعرف ايش قد راح يصير السامبل، ايش قد راح تطول الرندر مالتي. يعني بالتأكيد ايش قد يعني. السامبلز هنا أنا سويها 1000 وطيها ايش قد ما تطيها، او تقدر تحط وقت لو انت مستعجل. بس اذا لابتوبك او كمبيوترك ضعيف لا تحط وقت، خليها سامبلز، خليها تطي وقت اكثر حتى تطلع لك نتيجة احسن. اوكي. فمثلا هسه هذا 1000 سامبل راح يطول وياي هواية. انا راح احطيه ايش قد؟ احطيه 500 سامبل، ومو هواية يعني كم دقيقة. هنا عندك الريزولوشن مالتها، تقدر تختار من البريسيت اللي عندك 4K او مدري شنو. بالنسبة هسه بعدك تتعلم عليها، خليها على السيت اب الموجود عندك. وهاي هي هسه. اوكي. لا تنسى تخزن فايل، سيف، تروح على المكان، تكتب هذا انا اللي سويته قبل، تكتب interior tutorial وينها؟ ريال 1 مثلا، او شنو هاي؟ انا متعجب. 1 اوكي سوري. سيف بلندر فايل. اوكي. فهسه كل اللي تحتاجه انه تدوس رندر. شنو هي الرندر؟ بس هنا اتاكد انه ماكو شي طافي. اوكي كل شي تمام. دوس F12 هسه. اوكي شباب، هسه طلعت ويانا هاي النتيجة، هاي النتيجة النهائية. بس بعد عندنا ممكن تعديلات عليها. بس مينيمايز هنا، تروح على compositing use nodes هنا، راح تستخدم هنا shift A اللي هو الكومبوزيتنج، اللي هو التعديل على الصورة، اللي هو هم هنا نود بيست. نود بيست يعني مثل الخوارزمية تحط توصل توصيلات. فنجي هنا على الاوتبوت، تقول له viewer، دوس شيفت ورايت كليك وتجر هيجي فيطلع لك الفيور. دوس في حتى تبعد. اوكي. فهسه عندك هذا الفيور مالتك. مثلا تريد تضيف له في شغلات، مثلا شيفت اي، انا اريد اضيف لينس فلير او ديسبرجن، او هذا لينس ديستورشن. لينس ديستورشن اريد اضيف 0.02 لينس ديستورشن. يجي شغلات مرات هي بالكاميرا تطلع. اوكي. اريد اضيف بعد شنو؟ مثلا جلير، شفت اس جلير، هذا الجلير. اوكي. مثلا اريد هاي كواليتي، واريد فوق جلو. اوكي. الزاوية 9، ثريشولد 3. اوكي. مرات يصير بالصورة حتى تكون واقعية يصير نمش صغير، نمش يعني مرات حتى أنا من أرندر أبقي النويز، لأنه النويز صراحة حقيقي يعني أكو صور تطلع بيها
نويز اكو يعني يضيف لك شوية للواقعية. فهنا ندوس شيفت اي، راح نضيف، ندوس اس طبعا سيرش تكستشر، نضيف هنا تكستشر. هذا سوري، هذا التكستشر هتجي هنا على هذا التكستشر تقول له نيو، من هنا الموف تقول له كلاود، من هنا تسوي مثلا لا هنا 0.01 مثلا. هتجي هنا تقول له shift a as mix، راح تجي تسوي لي ميكس، نقول له overlay للكلر هذا على هاي. اوكي هاي شنو هاي؟ نسيت اختار التكستشر سوري. فهسه شوف هاي شلون طلعت، وهاي هواية صراحة. فنريدها مثلا اقل، ليش يمكن الفاليو ثواني لا والله الكلر. المهم نجي نقللها هاي، نسوي هيج، بعدين نزيد هذا، نسوي مثلا 0.01 او 0.03. اوكي هسه نجي نشوف هنا اكو فد نمش بسيط يعطي شوي للواقعية مال الصورة. اوكي ف هاي الصورة النهائية. اكو بعد تعديلات عليها ممكن نعدلها، اذا تحبون نعلمكم شلون تعدلوها. همينه برنامج مجاني اسمه دارك تيبل. هذا البرنامج يعني ممكن نتحكم بالضوء، ممكن نتحكم بالاضاءة، يعني شنو الضوء والاضاءة نفس الشيء، لا نتحكم بالضوء والظلال والهايلايت وهاي الشغلات نقللها. ممكن الكالرز نسويها دي ساتوريت. اذا ما تحب تستخدم برنامج ثاني تقدر تستخدم بلندر نفسه، شيفت اي اس عندك تستخدم هيو ساتوريشن فاليو. هاي راح تحط لي اياها هنا، وراح مثلا تقلل لي الساتوريشن. فالالوان مرات القوية كلش تبين كرتونية، فاحنا نقلل الساتوريشن مالتها حتى تبين واقعية شوية. باع شوية صار اكو اختلاف. بعد شنو عندنا؟ تريد مثلا الاكسبوجر، همين عندك موجود هنا اكسبوجر. هذا تريد تعدل على الاكسبوجر مالتك، تريد تقلله 0.7 كلش هواية طبعا، سالب 0.1. اوكي راح تجي هنا مثلا تشوف الصورة مالتك. حلو. هو بشكل عام هو هذا النتيجة النهائية. تقدر تضيف عليه، تقدر تتعلم بعد. كل ما يعني تعطي وقت اكثر كل ما النتيجة تكون احسن. حاول اكثر وجرب اكثر من شغلة، وظل يعني دور، ظل تعلم. حط مثلا هاي الشغلات، حط جرب مثلا هذا الماتيريال ويا هذا الماتيريال، جرب غير الوان، غير شغلات انت حسب تصميمك. بعد هسه تجي من هنا هاي اللي هو الرندر بريفيو، هذا اللي يطلع لك الثاني، تقول له ايمج، تقول له سيف، تروح على المكان تسميه اي اسم وتقول له سيف از ايمج. اوكي فهسه صارت هاي عندك الصورة النهائية تسيفت بالفايل اللي انت تريده. لهنا أنا خلصت التوتوريال مالتنا. إن شاء الله تكون استفاديتوا وإن شاء الله تكون تعلمتوا، وهذا كل اللي تحتاجوه من البداية للنهاية حتى تصمم interior design. شو حتى تصمم interior design، المهم حتى تصمم مثل هذا المشهد. أوكي كإنتيريور. كل الشغلات اللي استخدمتها حطها بالديسكريبشن، حتكون مجانية طبعا. تقدر تنزلها تتعلم بيها، تحاول تحط شغلات اكثر شو تسوي بيها سوي يمك هي. بعد اذا انت بالاختصاص مال انتيريور ديزاين او بالعمارة، لا تجي تشوف يعني كل شيء وتسوي مثله، او لا تلزق يعني تجيب شغلات على شغلات وتلزق.
اكو يعني مثلا عدة خطوات مهمة بالانتيريور ديزاين لازم تتعلمها، حتى لو انت هاوي تتعلمها وطبقها. لا تجي مثلا تشوف صورة تسويها او مثلا تشتغل على الموجود بالسوق. لازم يكون عندك اسلوب، هذا الاسلوب هو اللي حيجيب الناس الك، اللي حيقولوا لك اشتغلنا هذا الشيء. لانه اذا انت تشتغل مثل كل شيء موجود حولك، فانت ما سويت شيء مميز. يعني اوكي، ممكن اذا انت ما اشتغلت هذا الشغل غيرك حيشتغل هذا الشغل، بس انت حاول تكون عندك فد اسلوب معين، بحيث هذا الاسلوب خاص بيك، من الناس يجون عليك يريدوك تشتغل لهم لانه انت اسلوبك عجبهم. اوكي، هذه نصيحتي اللي بالنسبة للديزاين. فان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الشغل. اعرف هو طويل وعارف فيه معلومات هواية، عيدوه حتى تمارسون اكثر. البلندر كلش سهل وهو مجاني، انت ما خسران شيء، كل شيء مجاني. حاول اكثر، تعلم اكثر. اذا عندك وقت فراغ استغله، شوف هذا التوتوريال، جرب، حط التوتوريال بصفك وحاول. إذا دخلت بالبلندر كوميونيتي راح تشوف إنه هواية ناس يعطون هواية شغلات مجانية، لأنه هو هذا الناس اللي حصلوا هذه الشغلات مجانية منهم. أني حصلنا البلندر كله مجاني بالوقت اللي كانت بهواية برامج بفلوس وما نقدر نشتريها. فتعلمنا على البلندر وشفنا هاي الإمكانية مال البلندر وش يقدر يعطينا. احنا همنا حسينا انه احنا ورا ما تعلمنا لازم نعطي للناس، لازم نعلمهم من اللي احنا تعلمناه. اوكي، هي هاي الفلسفة مال البلندر كوميونيتي، ومو بس مجرد برنامج. فاذا حبيت هذا الشيء ممكن انت بعدين تسوي في شيء، وهمنا انت راح تتبرع للكوميونيتي، يعني راح تسوي مثلا توتوريالات، راح تسوي شغلات تنزلها. هي مو سالفة فلوس وما فلوس، هي سالفة انه الفريدوم تو كرييت. يعني شنو؟ يعني حرية الابداع، حرية الصناعة. يعني انت تتعلم انسان حرفة، والانسان حيبدع، كل انسان حيبدع بمجاله، وهذا الشيء راح يفيد الناس. فانت اذا تريد تفيد الناس بشيء، هذا فشي يعود لك. وهو اذا تريد تبدي ببزنس، هو همينة راح يكون اول خطوة لك. انا عن نفسي اعطيتكم هاي المعلومة، انتو اذا تحبون تشاركون هاي المعلومة، او احد بنفس الاختصاص او يحب يتعلم الانتيريور، تقدر تعطي هذا الفيديو يتعلم منه. واذا عجبكم الفيديو شيروه، طو لايك، تو اي شيء، وان شاء الله تكونوا استفادتوا. مع السلامة.